خياتي اليوم ندير لكم طرونيه تاع زمان، تاع بكري، تاع جدانا. واش فيها؟ ساهله ماهله وديري quantité كبيرة. عندنا شوفوا 4 حبات بيض، كاس سكر وكاس زيت و la vanille وقرصه ملح، وعندنا فرينه مغربله، فرينه مغربله، وعندنا زوج نواره. نبداو على بركة الله. شوفوا نبداو غير بيدينا. ها عندنا 4 حبات بيض، نزيدو لها كاس سكر ونزيدو لها كاس زيت كما قلنا، ونزيدو شوية تاع la vanille. وهذه كما اللي درت لكم في تاع ال moule، هذه كل مرة نجبد تشوفوا منها زاكية وكامل ونديروا منها. شوفوا فيها القارص ولا وتشينا اللي خدمناهم على السكر، خبيناهم في ال congélateur بطاطينا مذاق مليح في الطرونيه. ونبداو نخلطو وقرصه تاع الملح، قرصة تاع الملح هكذا برك، غير رشه برك صغيرة، ونخلطو. بسم الله. بلي هاي خلاص نخلطو كيما جدنا تاع بكري، ni فرشيطه ni batteur ni والو، غير باليد، يدنا مقيه غاسلينها، ونبداو نخلطو هاكا. قلنا البساطة ونديرو كمية كبيرة. راكم شفتوا خياتي واش درت، ها كيما تاع بكري ما كان عندهم batteur ni pétrin ni والو. donc ناخذ هذيك الفرينة هاي مغربله، ودوك هذيك الفرينة مغربله نزيدو لها 2 باكيات فرينه. قلنا بالبساطة كيما كانوا الناس بكري، غير بيدينا مقايه، ni pétrin ni فرشيطه ni والو هكذا. ونبداو نخلطو على بركة الله غير بشوي، ندخلو هذيك حتى تولينا une pâte. دوكا شوفوا خياتي، هانا حلينا العجينة وما نحلوهاش رقيقه بزاف، شوية خشينه. ها شوفوا السمك تاعها هكذا. وناخذوا les moules تاعنا تاع بكري، شوفوا نديرو هكذا طوابع اللي عندكم هكذا. عندنا هذا تاع القلب هكذا، هكذا، ونحطوهم هنا. نحطوهم في الورق تاع الطهي لو يتباع في الطاجين، ومن بعد نحطوهم هكذا. وناخذ حبه بيض نضربوها بشوية قهوة باه اللون تاعها تخرج لنا doré شابه، ونديرو هاك هكذا، ندهنوهم بال pinceau. وعندنا هذه شوية vermicelle تاع الميزان، شوفوا حق 10 شحال جابت الله يبارك. شريوها من عند اللي يبيعوا الحلويات، ما كاينش هذوك تاع الساشيات صغار وكامل، تجيب لكم ما تجيب لكمش بزاف. ونديروهم هكا نشبحوهم. وانتي واش عندك؟ ها donc ما تتقيديش، انا عندي هذه درت هذه، انتي اللي عندك كاوكا noix de coco لي جلجلان اللي عندك. ونحطوهم في الفرن يكون مسخنينو من قبل، مسخنينو مليح، ومن بعد نتلاقاو في الصحن التقديم. شوفوا خياتي هاي طابت لنا وجاتنا الله الله. ها شوفوا بعينيكم كيف جات شابه ومفخفخه وكامل. وها نحل لكم حبه قدامكم تشوفوها، شوف طرية وكامل كيما تاع بكري، طرونيه تاع بكري. شوف اشتركوا في قناتي وديروا لي j'aime ودعموني خواتاتي بنياتي، وجربوها وردوا لي الراي تاعكم. ماذا بيا تعلقوا لي تردوا لي الراي تاعكم كيفاه جات وكيفاه، وبقاو على خير.